انا شباب، معكم اسلوما with new video and today. واخيرا باش نحلو serveur SAMP. جيت في الفيديو هذايا باش نحكي لكم شوية الحاجات اللي ناويين نعملوها، so ما تنسوش تدعمونا بك ال like وال subscribe و let's get started. روح الزبدة، انا وبريقش، واللي ما يعرفش بريقش هو YouTuber عنده تقريبا 24 subscriber، رابط قناته في الوصف، كيفو كيف اي player اخر فد من Zero RP اللي في serveur تونس. يا اخي contactاني باش نحلو serveur مع بعضنا، وانا وافقت بحكم اللي انا ما نجمش ننشط في اي serveur YouTuber because ما نجمش نكون on duty، so وافقت كيف ما هبطت لكم في ال post نتاع community اليوتيوب نتاعي serveur اسمه Last Arabic Roleplay. للعلم ال serveur whitelisted. يقول القائل شنو هو ال whitelisted؟ ال whitelisted واللي هو system في serveur ما تنجم تلعب فيه الا ما تستي، يعني rules RP اسمك تكون عاملهم قانون في حياتك، التستي تتقبل، يتزاد اسمك في ال whitelist نتاع ال serveur وتلعب وتركح جوك. وبالنسبة لل systemات اللي باش نكونوا عاملينها في ال serveur، باش تكون حاجات هايلة على الاخر، ما نحبش نحرق عليكم. وزاد حاجة باهيه اللي احنا خممنا في ال players اللي عندهم low phones و low computers وما كثرناش في ال mappings باش ما يجيش lag لل player تفسد عليهم المتعه، وبرشا وبرشا حاجات اخرين نكتشفوها مع بعضنا كي يتحل ال serveur. وبالنسبة لل serveur ان شاء الله باش يتحل في اقرب وقت، مانيش باش نحدد، اما باش نحصر ما بين اليوم والجمعة الجايه، ممكن قبل وممكن بعد. واللي اكثر تفاصيل تكون حريص على ال community بتاع اليوتيوب ومتاعي، وزاد ادخل ال Discord بتاعنا Last Arabic Roleplay، ومرحبا بكم في كل مكان وزمان، ونقول لكم peace.